عيني دكتورة، هي هاي القرية اللي قلتي بيها المرضى؟ ايه. يعني هنا مريضين هواي؟ ايه، مريضين هواي. يلا يلا مشينا، يلا. هذا البيت مريض. هذا البيت بيه مريض؟ ايه. نروح نعالجه، انت تعالجي لو اني؟ اني. يلا امشي. يا الله. اخ مترقاوي باردة، شوف الباب دقي. اخ باردة. هذا ما طلع، خرب حظي. ايه ما طلع. عمو الدكتور، هذا البشر مو حصان. انت مريض يحتاج ابره. اعطيني الابره مالتك. هاي الابره. يمه هاي ابره كبيرة. يلا تفضل الدكتورة. انا مرضى ابره. اخ دكتور على كيفك. ها اذتك الابره؟ ايه اريد علاج. تريد علاج؟ هذا احلى علاج، هذا الكبسول تاكله، قصدي تبلعه، ودلكر مال ماي تشرب برا، لان هاي كبسولة عملاقة. خوش؟ يلا خوش. يلا روح الله وياك. يلا عيني دكتورة، هسه نروح الناس غيرهم، okay؟ انتي على مود نعالجهم. يلا امشي. يمه هذا الدكتورة باللقاحات وهذا الدكتورة من اللقاحات، بس أول مرة أشوف دكتورة زعطوطة. السلام عليكم. اما هذا البيت مو بيه جهال؟ ايه بيهم جهال. بيهم جهال؟ كان وين الجهال مالتهم؟ هذا الجهال مال البيت. انت جاهل، انت ابوك خابرني وقال، ها دكتورة؟ وقال انه انت مريض تحتاج علاج. ايه انا مريض. اعطيني الابره دكتورة. هاي الدكتورة، قصدي الابره، راح احبسك وحده بمناخرك، مو صحيح دكتورة؟ صحيح. صحيح. يلا غمض عيونك. بس مو حيل. يلا مو حيل ابد. تريد ضربه قوية لو على كيف؟ شنو طاب الملعب؟ حاولك تحشش ابو ذانات مو؟ يلا غمض عيونك. على كيفك دكتور خنقتني. دكتورة اعطيه كبسولة. يا الله ان شاء الله بابا ما بي غير العافية. كبسولة، هاي كبسولة. يلا يا دكتورة ايش قد فاهيه. هاي تبلعها هسه وراح تطيب لمدة سنة كاملة. خوش؟ يلا عم نروح لهلك. يلا يلا دكتورة هسه راح نروح ما تشوف مرضى ثانيين، okay؟ okay. يلا. اخوتي اللقاحات راح يوصلني السرعة، خليني اروح للمدرسة. دكتور انا تعبت، ما جيب لنا مندي دجاج. يعني تريدين مندي ودجاج؟ هو ماكو فرق بين المندي والدجاج. دكتورة انا عازمك، تدرين عن يمين؟ عازمك على شراب مال قحة. ما علي ودينا مندي. تدللين، راح اعزمك على مندي يخبل، okay؟ okay. تعال تعال تعال. انت شو اسمك؟ محمد أبرة. محمد أبرة؟ انت لعد تستحق الأبرة. تعال غمض عيونك. اها. على كيفك محمد. يلا ما سويت لك شيء، هي أبرة. أول شيء أعالجك من المرض والفيروس، okay؟ يا على كيف لو مسح لأبوي عليه يجيبوه يقتلنا. والاسترقاوي راح يجيب أبوه علينا ويقتلنا. يلا.